حاجة وحده اللي عجباتني في المنتخب هي هو قد ما ربح وماركا البيوت، قد ما انا كنعنق البنات اللي حدايا. كون دزنا لل demi-finale تقدروا تصفقوا، خذوا راحتكم، حركوا الرش، حركوا الرش. باش والله بقينا دايرين النية مع السي الركراكي، دير النيه، دير النيه، دير النيه. واحد الدريه كثرت ما عنقتها في القهوه، كنت دزتو لل finale كون حملت مني. زعما الصراحة باش نكونوا واضحين، والله الا الحمد لله اللي ما دزتوش. السلام عليكم ورحمة الله. بعد ما سمعتوا هاد الطاليس اش قال، طمسها وكحلها بالمرة. قال لك بغى يقتل عباد الله بالضحك، واتقى الله عز وجل. كل ما كانت تكون حملات، هادي راه اهانات. تبغي انت يدير لك شي واحد اختك بحال هكاك؟ ها تبغي شي واحد يدير لك لامك بحال هكاك؟ تبغي شي واحد يدير لك لعمتك، خالتك، المحارم ديالك بحال هكاك؟ ما ترضاش. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، جاء عنده الشاب قال له: ائذن لي بالزنا. وكررها، قال له الرسول صلى الله عليه وسلم: أترضاه لأمك؟ أترضاه لأختك؟ وطال على المحارم كامل. وفي الاخر قال الرسول صلى الله عليه وسلم: جيت عندك وانا عزيز عليا الزنا بهذا المصطلح، ودابا انا كنكره الزنا. يعني وراه كيفاش باش ما تبغيوش هادشي لوالديكم، ما تبغيوش لخوتكم، ما تبغيوش خواتاتكم، ما تبغيوش. وكتقول على سميتو وباغي تضحك الناس. والله اللي بغى يضحك الناس راه ويل له، ويل له. بغى يضحك الناس بكلام فارغ وكلام فيه، كاين الكلام اللي فيه الكفر والشرك وكتضحكوا به الناس. كملتي وجملتي، ضربتي هذا المرأة المغربية، ضربتيها، ضربتي الشابات المغربيات، ضربتي الشبان، ضربتي كل شيء، ضربتي العائلات كلهم. لأن شابة مغربية يعني مسلمة راه عندها خوتها، عندها عائلتها، عندها كذا، عندها كذا، عندها كذا. والله العظيم لا كتطلعوا على مواقع التواصل الاجتماعي وعلى السوشيال ميديا وكتبداو كتهرولوا وكتهضروا وما كتعرفوش اش غتقولوا. شكون انت في ملك الله؟ شكون انت؟ طاليس ضحك. انا كاع ما نتفرج فيك ولا في امثالك، لا تضحكني ولا ما تضحكني. نسال الله الثبات، واتقوا الله عز وجل. عارف اش كتقول؟ انت كتقول شي حاجة اللي هي طيحت بالمراة المغربية ومازال كتهضر كتضحك. ترى الناس راه خصهم يقاطعوك، يحصل الشرف انهم يقاطعوك، يبعدوا منك. القجع والركراكي ماتوا بالضحك، ولكن راهم راه فهموا، عرفوا. في الاول راه ضحكوا، ولكن غادي يفكروا، غيقولوا هاد خينا ما دار فيها ما يصلح، ما دار فيها ما يتعاود. واتقى الله عز وجل وسير قلب لك على شي خدمه. قال الفكاهه، واش من فكاهه، اش من هاد؟ ودرتوا فينا الضحك، درتوا في راسكم الضحك. اتقوا الله عز وجل.